بتمنى كله يدعم الفيديو. هون كل شي موبايلات مسروقة ببيعوها هون. عن جد شارع نهائيا بس واحد بيفوته ما هذا حاط اغاني عربية كمان. كل شي ممنوع بتلاقيه هون. بالعادة هون بيوقف امن او مخابرات. خليكن معي بس اشتري الباكيت. طبعا انا ما بدخن هذا الدخان، بس مشان ورجيكم، بس ان حدا يجي على اليونان شي يوم لا يشتري هيك دخان. هاي نادانا الزلمة كمان الامن.